السلام عليكم ورحمة الله. الآن غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا لا كوب هوريزونتال. فوالا الطريقة اللي بسيطة وسهلة جدا. دونك أول شيء كندير الإسقاطات ديالي. فوالا كنجي لين دغوات، تندير الإسقاطات ديالي هما هادو. فوالا هنايا هنا ما عندي حتى شي بورت، هنا عندي بورت. فوالا ها هو ندير ليه الإسقاط ديالو. هنا كذلك، هنا عندي بورت ها هو. فوالا دونك هنا غادي نجي غادي ندير البيض ديالي. فوالا هنا كندير لا دالاج ليبيسور ديالها على حسب المعطيات اللي عاطينك. دونك غادي ندير 20. هنا غادي ندير ديكالي 3 متر. لا هوتور سو بلافون 3 متر. دونك غادي ندير لا دال هنا 0.20. فوالا الآن اجيستي سيليكسيوني بوطون droit. فوالا كنكون نزلت لاكوب ديالي اللي هي هادي. اجيستي بوطون droit حيد هذا. هنا كذلك. فوالا هنايا عندي بورت، كنجي هنا عندي بورت وسط المير. هنايا مير. دونك هنا كنصاوب البورت ديالي. الانتيغ كيكون على حسب المعطيات اللي عاطينك 2.20. هنا تندير ديكالي نعطيه لانطون. هنا كنصاوب البورت ديالي 2.20 كذلك. فوالا هذا هو البورت ديالي. الآن شنو كيبقى ليا؟ دونك غادي نهبط للفونداسيون. غادي نجي للفونداسيون، هنا الفونداسيون كيكون عندي الشيناج وكيكون عندي الميغ دو فونداسيون. دونك انا غادي ندير غادي ندير 60. فوالا فوالا هنا كتشوفوا المعطيات اللي عاطينكم هما الشيناج كيكون فيه تقريبا 20. فوالا هنا هذا هو الميغ دو فونداسيون. هنا غتكون عندي السوميل كيكون عاطينك اللونغور ديالها لارشور. ندير فوالا تحت السوميل كيكون عندي البيطون بروبروتي 0.20. هذا اللي خرج كيتسمى لومباتمون. بالنسبة لعندكم تما يعني في ليكزامان وداكشي كيكون تيتسمى لومباتمون. هو هذا، لأن هنا كيكون عندك لومباتمون. فوالا الآن هنا غادي نشد هذا، غادي ندير ليه كوبي أولا ميغوار. فوالا هنا غتكون عندي لونغرين هابطة هنايا لونغرين. ندير فوالا لونغرين ديالي تحت لونغرين كيكون عندي عاوتاني البيطون بروبروتي. البيطون بروبروتي 10.
تكون بحالها جي بي. دونك أنايا كنشرح ليكم صافي معناها تتكون لونغلي كدا كلشي بالقياس ديالو بالعبار ديالها. الآن تنكون انتهيت من الفونداسيون. الفونداسيون كتسمى من تحت لهذا لتحت كيتسمى الفونداسيون، من تحت الدراج هنا تكون عندي واحد على حساب لاكوب تكون عندي واحد الدرجة هنا غيكون نيفو 00. دابا الآن غادي نشوفو هنا غادي يكون عندي الميغ داكروتير بايزون غيكون عندي 40 ميغ داكروتير فوالا كوبي فوالا. هنا كذلك غيكون عندي الشيناج سيبيريور كيتسمى شيناج سيبيريور فوالا. هذا كيتسمى شيناج انفيريور، هذا كيتسمى شيناج سيبيريور. غادي ندير لي زاشيغ باش يبان لك كل حاجة تبان بوحديتها. دونك هنا غادي نبدا بالميغ دو فونداسيون هو هذا، نبدل ليه ليشيل اشير. هذا هو الميغ دو فونداسيون وهذا هو الميغ دو فونداسيون اونطري الميغ دو فونداسيون. الآن غادي ندير بيطون أغمي. بيطون أغمي كيكون في السوميلات في ليشيناج في الدالاج. بيطون أغمي هي بيطون بلوس لاصي يعني الحديد. ندير شي باش يبان ليكم غير دير هذا مثلا ها هو. غادي نبدل ليشيل 01 كبير دونك ندير 0.0 فوالا. هذا بيطون أغمي. بيطون أغمي شيناج كيكون حتى هو بيطون أغمي شيناج سيبيريور و انفيريور. هذا شيناج سيبيريور أغمي فوالا اونطخي. الدالاج راه يعني معروفة كتكون بيطون أغمي. لا ما نديرو ليها لي زاشيغ فوالا. شنو بقى ليا البيطون بروبروتي. البيطون بروبروتي ما كيكونش فيه الحديد كيكون غير بيطون. غندير ليه هذا لي شيل اونطخي كذلك. لا هنا كيكون بيطون أغمي في لونغرين لونغرين. هذا بيطون أغمي درنا هذا بيطون أغمي حتى هو لونغري بيطون أغمي بيطون أغمي بيطون أغمي ميغ دو فونداسيون فوالا. بقى ليا هذا بو هذا غير نحيد هنا هنا كندير لين
اللانتون حتى هو كيكون فيه شوية حديد، 4 البارات حتى هو كيكون اللانتون. اللانتون نشرح لكم اللانتون كيفاش كيكون. بالنسبة لي مفاهمش اللانتون، اللانتون كيفاش كيكون. باغ اكزومبل عندي هذا هو البور، هذا هو البور، هذا هو البور كيديرو بالنسبة تيديرو واحد اللانتون كيكون تقريبا خارج على البورت بواحد 10 سنتيم، وهنايا كيكونو فيه دي باغ ديال الحديد تيكون على هاد الشكل هذا، دي باغ هنا ديبلاسي الفويت تيكون بحال هكا. هنا كيكون البريك، كيكون البريك هنايا البريك بحال هكا. فوالا الدور ديال هاد الشيناج هذا هو كيسيبورتي ليا لا شارج، كيسيبورتي ليا الشارج ديال البريك اللي فوق البورت. حيت الا جيت وما درتش هاد اللانطو جيت ودرت البريك فوق فوق البورت يقدر فهمتي يتهرس. دونك داكشي علاش كنديرو اللانطو. فوالا تنكونو تانينا من هذا. دونك بورت لانطو اشوفي. هنا غادي نديرو لي زاشور حيت عندنا ميغ تقطع. هنا نبدلو ليشيل 0.1. دونك نخلي على هاد الشكل باش يبان بوضوح. هنا كذلك اشيغي اونطخ. هنا اشيغي فوالا. هادي بالنسبة للهضرة كتكون بيضا نديرها سوليد سوليد. فوالا هنا كيكون عندي البلوكاج اولا تيتسمى الاريزوناج، تيكون على هاد الشكل هذا. فيه 15 سنتيم. فوالا هنا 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 هنا. فوالا كيما لاحظتو معايا هدا كيتسمى ايريزوناج اولا بلوكاج، تيكون البيسة ديالو 15 سنتيم. الان غادي نديرو الكوطاسيون. كوطاسيون هنا، كوطاسيون من هنا حتى لهنا. فوالا هنا لا هوتور سو بلافون 3 متر. هنا ديال لا دار 20. هنا كذلك 20. فوالا هنا البورت. فوالا بورت من هنا. فوالا الآن هنا تنديرو النيفو 00 تكست هنا بليس مازال. دونك ندير 01 اونطخي. فوالا
دونك أنا نجي نكبر هذا الساك فوالا. النيفو هذا كيتسمى نيفو. هنا فونداسيون كتسمى هادي فونداسيون، من التحت الدرج لتحت كيتسمى فونداسيون. فوالا لي زاشور، هنايا البورت، هنا لا دال، هنا مور داكروتير، هو هذا المور داكروتير. هنايا الشيناج كيتسمى شيناج سيبيريور، شيناج سيبيريور. هنا هذا كيتسمى مور اكستيريور، هذا كيتسمى مور كلوازون، مور كلوازون. هذا كيتسمى لا هوتور سو بلافون، هذه كتسمى دال، لا دال. هنا التحتانية كتسمى دالاج. هذا كيتسمى شيناج انفيريور، كيتسمى هذا مور فونداسيون سوميل. هنايا البيطون بروبروتي، من هنا لهنا كيتسمى لومباتمون. هنا هذه كتسمى لونغرين، هذا البيطون بروبروتي. هذا كيتسمى بلوكاج اولا الاريزوناج. هنا كذلك شيناج انفيريور. هنا مور اكستيريور شيناج. فوالا مور داكروتير، هنايا نديرو كوتاسيون ديالو مور داكروتير. فوالا كيما لاحظتو معايا. دونك هذه هي لاكوب ديالنا. كنتمنى الشرح ديالي ينال الاعجاب ديالكم وكون فتكم بشي حاجه، ولا نسيت شي حاجه الا اعتذر واعتذر. المهم مجهود من عندي، واي حاجه عرفتها الا كنبغي نوصلها للناس. وميرسي بوكو، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ميرسي، واي استفسار الا مرحبا والف مرحبا.